السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس اللي كيحبوا يولوا سرع في الاوتوكاد، حنا اليوم غادي نشوفوا مجموعة تاع لي كوموند اللي كاينين في الاوتوكاد، يعني اللي كنخدموا بهم ديما، اللي غادي تسهل علينا العمل في الاوتوكاد وفي وقت قصير. على بركة الله. اول شيء نجيو ندخلوا الجيري، نجيو هنا موديف دي زالياس، نعقلوا على هذا اللوغو مزيان، نجيو ندخلوا موديف دي زالياس، يطلع لنا واحد طابلو. هاد الطابلو هذا فيه كاع لي كوموند اللي كنخدمو بهم في الاوتوكاد. هنا دابا كتلقاو لي كوموند يعني فيهم بزاف تاع لي زالفابي، جوج تاع لي زالفابي، ثلاثه، يعني بزاف. حنا غادي هاد لي زالفابي غنقصو منهم، نديرو واحد لي زالفابي يعني اللي حنا يجونا ساهلين يعني في الخدمه، وغنولو نخدمو بطريقه سريعه ان شاء الله. باغ اكزومبل نجيو اجوستي كاينه ا جي عندنا في لي زالفابي تاعها، نحيدو هنا الجي نخليو غير ا. نمشيو لحرف اخر، هنا كل حرف نديرو منه اكزامبل. هنا سي ناخدو كوبي عندنا سي بي، نحيدو بي نخليو سي. نمشيو لحرف دي عندنا باغ اكزومبل ديبلاسي. هنا ناخدو واحد لي زيكزامبل قلال وانتوما يعني من بعد تقادو داكشي اللي بغيت. ايتيري نحيدو دي نخليو او. نمشيو لحرف اخر ام نشوفو ميغوار، نحيدو اي نخليو ام. يعني نتوما ملي كتبغيو ديرو الكوموند في الكلافي كديرو ام اي، من بعد حنا غنولو نديرو غير ام. من بعد نشوفو حرف بي ناخدو برولونجي ايا بي ار، نحيدو ار نخليو غير بي. نمشيو حرف اخر ار ناخدو شي اكزامبل معين، روتاسيون باغ اكزومبل، روتاسيون نحيدو ثلاثة الحروف ار او تي، حنا نخليو غير ار. من بعد كتجي كتخرج من هذا كيقولك واش باغي تسوفغاردي، يعني تونغوجيستري. كنسوفغارديو، ملي كنسوفغارديو يعني ما يمكنش نبدا خدام مباشره، خاصني نخرج منه اونغوجيستري. هادشي اللي درت حتى لدابا، ونعاود ندخل ليه يعني من الاول وجديد. نتسناو واحد 10 ثواني بلا تفتح لينا هاد الفيشي ان شاء الله، وغنديرو واحد امثله بساط يعني في هاد 5 ولا 6 لي كوموند، يعني نديرو شي 3 لين ولا 4 ونبداو خدامين بهم. هاد اونطري يعني لين، هنا خلينا واحد 3 لين غنخدمو فيهم هاد لي كوموند، يعني 3 لين حاجه ساهله اي واحد يمكن ليه يديرهم ونبداو خدامين فيهم. باغ اكزومبل كان دابا عندنا ا، يعني اجوستي، دابا ولينا كنديرو غير حرف ا كيعطينا اجوستي، يعني مبقيناش كنديرو جوج الحروف ا جي، يعني ا كتعطيك اجوستي. يعني يمكن لك دابا دير بالزربه ا اونطري بالزربه كتعطيك لي كوموند، كتكليكي على اون اسباس ولا اونطري جوج مرات صافي كتعطيك لي كوموند سيغ بلاص. باغ اكزومبل نمشيو لحرف اخر كوبي، يعني كوبي كنا كندير في الاول سي بي، شوف دابا مبقاش كتعطينا كوبي في سي بي، دابا ولينا نديرو غير سي تعطينا كوبي. هي دابا ديريكت يمكن لك دير سي اونطري بالزربه كتعطيك كوبي، كتسيليكسيونيه كتكليك على اسباس انت درتي كوبي في البلاصه. نمشيو مثال ديبلاسي ديبلاسي حرف واحد كتعطيك ديبلاسي، بحال دابا درتي بي دي بي ما بقاش كيعطيك ديبلاسي ولا كيعطيك موف، يعني بالونجلي موف يعني هي ديبلاسي. مي بقاوش هادوك الحروف اللي كتعرف نتايا، دابا كدير غير دي اونطري سيغ بلاص سيليكسيوني صافي ديبلاسيتي. بحال دابا ايتيرين هاد الكوموند ربما هادشي وحدين الدراري اللي ديبيطون باقي جديد عندهم اللي تما يتعلموا ليه. دابا ايتيري دابا غنديرو او بلا ما نبقاو نديرو او تي، دابا او سيغ بلاص كتعطيك ايتيري لا سيليكسيونينا هنا في هاد البلاصه هادي ودرنا اسباس يعني ما كيعطيكش هنا
فهاد الكوموند كتبغي سيليكسيوني الراس تاع اللين، كدير الكوموند كيطوال عادي. نعاودو من الجهه الاخرى ايتيري اونطري، يعني سبق الكوموند ولا سيليكسيوني هو الاول. سيليكسيوني الراس تاع اللين اسباس ولا اونطري صافي او مزيان. نمشيو دابا كوموند اخرى ميغوار كنا كنديرو ام اي في الاول، دابا نوليو نديرو غير ام اونطري. كتسيليكسيوني صافي ها هو يعني كوموند مزيان. دابا برولونجي في الاول كنا كنديرو بي ار باش كيعطينا، دابا نديرو غير بي اونطري. يعني لاحظوا معايا بي كتاك برولونجي هو الكوموند الاول، بي اونطري كنكليكيو دو فوا على اونطري ولا اسباس صافي ها هو كوموند داير. نعاودوه باش الدراري يفهموا مزيان، بي اونطري دو فوا صافي ها الكوموند يعني مزيانه. نمشيو دابا روتاسيون، باغ اكزومبل هاد اللين هذا نديرو ليه روتاسيون. في الاول كنا كنديرو ار او تي باش كيعطينا روتاسيون، دابا نديرو غير ار هيا روتاسيون اونطري بالزربه ار اونطري كتعطيك روتاسيون. كتسيليكسيوني لوبجي كدير بوان يعني صافي ها هو يعني كدير روتاسيون لي كوموند. هنا في هاد روتاسيون غنجيو هنا ريفيرونس. بحال دابا ما عندكش واحد لونغل يعني باغي دير وكنتي يعني كتخدم بالزربه، غتجي لهاد الريفيرونس كدير ار اونطري كتختار من هاد البوان لهادي وكتختار يعني كتولي تحكم في لين فين باغي تحطو نتا بالضبط في هاديك الروتاسيون. كتجي باغ اكزومبل هنا حنا كملنا. كنتمنى هاد لي كوموند ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.